عزيز. اللهم أنزل علينا رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتجمع بها شملنا وتصلح بها شبابنا وتهدي بها نساءنا. اللهم وتجمعنا بها في جناتك جنات النعيم. اللهم كما جمعتنا بجوار بيتك العتيق اللهم اجمعنا في جنات النعيم إخوانا على سرر متقابلين من غير حساب ولا عقاب مع آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا برحمتك وفضلك وجودك ومنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما